بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كيف حالكم يا شباب؟ وصلنا هذا المنتج الجديد من شركة تكسون، اللي هو طبعا من موقع بانجود. معروف موقع بانجود موقع عالمي، فحبيت انه استعرض لكم هذا المنتج. المنتج هو عبارة عن راديو من شركة تكسون. الراديو هذا ميزته انه بيجيب لك 4 محطات، 4 قنوات FM وSW1 SW2 وAM. ميزة الراديو انه فيه فلاش، في امكانية انك تشغله عن طريق البطارية اللي هي الاحجار الصغيرة، او عن طريق بطارية مدمجة داخلية تشحنها بواسطة الشاحن او بواسطة الدينامو. والدينامو بيكون طبعا بهذا الشكل، مجرد حركة ميكانيكية بتعمل لك الشحن للبطارية. فرح نعمل فتح للصندوق. طبعا هذا هو الجهاز GR88. اللي حابب يطلبه من النت رح احط لكم رابط الشراء اسفل في الشرح. رح نعمل فتح الصندوق. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اول شيء راح يكون في عندي الشاحن، شاحن DC. هذا هو منفذ، مخرج خاص للشحن. في عندي اوراق باللغة الصينية، برضو دليل الاستعلام او طريقة التشغيل، لكن للأسف انه باللغة الصينية. كنت متمني انه يكون باللغة العربية او اقل شيء باللغة الانجليزية عشان الواحد يفهم شيء من المكتوب. طبعا هم كاتبين غالبا ان كلها اشياء خاصة بالترددات وطريقة التشغيل والمواصفات. في عندنا هنا برضو الراديو. هذا هو الراديو تكسون GR88 ريسايكل باور، اللي هو إعادة تدوير الطاقة. طبعا من هنا زي ما شايفين فلاش لايت اون و اوف. هنا في عندنا ال FM، في ال SW2 SW1 وال AM. هنا في عندنا باور اوف، في البطاري، وفي عندنا الدينامو ادابتر اللي هو البطاري برضه، بس لكن عن طريق الشحن. هنا المسكة الخاصة بالجهاز. من هنا من اليسار في عندنا المقبض، هذا يكون بهذا الشكل. نحن نشحن الجهاز. طبعا هنا فوق واسفل في عندنا لمبة إضاءة صغيرة. هذه مجرد ما أشبك الشاحن راح تنور، اللي هي بتخليني أعرف إنه هل الجهاز بيشحن أو لا. وأيضا من خلال الدينامو هذا راح تعلمني إنه الجهاز قاعد يشحن. الشحن بيكون بهذه الطريقة، ممكن 20 أو 30 مرة تشحن لك تقريبا حوالي 15 ل 20% من البطارية، بتأهلك إنك تستخدم الجهاز حوالي ساعة. من هنا طبعا فيني اتحكم بموجات الراديو. طبعا هذا اللي في الوسط الحركة السريعة، واللي فوق اللي خلفه الحركة البطيئة زي ما شايفين. ومن هنا الشيء الخاص برفع الصوت، فولم اب فولم داون. أما من الخلف في عندنا الاريال، الأنتينا. في عندنا هنا منفذ للشحن، شحن الجهاز. وهنا وصلة خاصة اللي هي زي الأوكس، مخرج ستيريو للسماعات لو حبيت إني أسمع الصوت من خلال سماعات الرأس. هنا طبعا راح يكون عندي البطاريات. طبعا الشركة بيجي معاك بطارية خاصة داخلية تستخدم الجهاز. لو حبيت انت تشتري بطاريات اضافية
اللي هي من هذا النوع دبل اي 1.5 فولت. تصير اما تستخدم الجهاز اما عن طريق الشحن البطارية المدمجة، او من خلال بطاريات خارجية، او من خلال الشاحن الخاص بالكهرباء. فهذا بينفع بشكل ممتاز جدا في حال انه انت كنت في سفر، كنت في الصحراء، كنت في البر، او في اماكن مقطوعة الكهرباء. راح يفيدك الجهاز بشكل ممتاز جدا. راح نعمل تجربة للجهاز ونشغل ونسمع صوته ونشوف الموجات. طبعا اول شيء لازم اول شيء يا شباب، لازم اول شيء نرفع اللاقط اللي هو الانتينة عشان يعطينا صوت واضح. وبعدها بنشغل من هنا الزر الاول هذا اللي فوق اللي هو عبارة هنا عن بطارية. هذا الزر حاليا على الاوف. اللي فوق اللي هو البطاريات الخارجية، واللي فوق اللي هي البطارية الليثيوم الخاصة بالشحن، اللي هي اما تشحنها بواسطة الشاحن او تشحنها بواسطة الدينامو. هذا هو الدينامو. طيب حاليا راح نجربه. من هنا بنرفع الزر. هذا على بطارية الخارجية، وهذا على بطارية الجهاز نفسه. من هنا الإضاءة. طبعا حاليا على موجة الاف ام، فيني غير من هنا. منها ما يبلغ نصف الساقين، ومنها ما يبلغ الكعبين، فيجمعه بيده كراق. الشيء المميز بالأجهزة اللي مثل هذه إنها تجيب لك 4 ترددات FM و AM و SW1 و SW2 اللي هي الخاصة SW1 2 اللي هي الخاصة بالموجات العالمية. حاليا هذه ال SW2. طبعا للأسف يا شباب بالنسبة لل SW1 و SW2 هي تعتبر موجات عالمية، فلازم أنت تكون في منطقة مفتوحة أو في أدوار عليا. السبب إنه أنا حاليا في غرفة منخفضة عن سطح الأرض، عمارة يعني تعتبر في الدور الأول، فهذا السبب اللي بخلي الراديو ما يعطيك كل المحطات. حاليا راح نجرب ال AM كونها موجة محلية. فقال اللهم أنتم من أحب الناس إلي، يعني الأنصار. توجيهات تربوية وإيمانية. يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما قصرت بغيت مقلبك. طبعا هذا هو الراديو بيفيد الناس اللي موجودين، اللي يحبوا يسمعوا الراديو، يحبوا يسمعوا الإذاعات، خاصة سواء كان في البيت أو في البر أو في البحر. ممتاز جدا. طبعا في أنواع عديدة من شركة تيكسون، اللي حابب يطلبه هو موجود على مواقع النت العالمية. موجود في موقع بانجود، وصلني أنا من موقع بانجود. سعره تقريبا هذا يتراوح حدود 180 ل 200 ريال سعودي، يعني ما يتجاوز تقريبا 50 ل 60 دولار. في أنواع كثيرة منه، في أنواع تبدأ من 50 دولار وتوصل لحد 300 دولار. طبعا إيش الفرق بينها؟ الفرق إنه كل واحد له إمكانيات محددة وطاقة
هذا هو الراديو. يا ريت اللي عنده أي سؤال أو استفسار عنه ينزل لي هو تحت أسفل التعليقات. يا ريت اللي ما اشترك في القناة يضغط على زر الاشتراك فوق ويضغط على زر الجرس عشان يوصلكم جديد الفيديوهات من قناة نحن نصنع الحلول. كان معكم أخوكم زاهر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.